اهلا بكم. وقت اللي كنا des étudiantes نسكنوا في بوغرنين انا واخواتي، كان فما عطار اسمه هادي، و à chaque fois نستحقوا هكا فلوس ولا نوحلوا ولا باش نهبطوا لتونس عنا قضية ولا حاجة، نمشيو نسلفوا من عند هادي. وتوا بعد ما حولت من الحومة وليت نسكن في quartier واحد اخر، عرست وجبت الصغار، كيف كيف فما عطار في الحومة اسمه محمد. à chaque fois بنتي مثلا تروح بتاكسي ما فما حد في الدار ديبانيها، ولدي وحده في الدار يحب يعمل عجة، كيف كيف يجيب العظم من عند محمد. انا نستحق باش نعمل قهوة ونطل في السطوش ما نلقاش فوق مني صرف، ناخذ من عند محمد. محلاهم الأبطال هذوما اللي في حياتنا اللي ننسيوهم ديما، ما نشكروش عليهم ربي، أما بالحق هما نعم ويسهلوا لنا حياتنا au quotidien. والنعمة هذه ما يفيق بها كان اللي خرج من تونس وشاف شنو معناها الغربة. محلاهم العباد هذوما وربي يفضلهم، وإن شاء الله حياتكم تسهل.